حكينا عن الله يرضى عليك. أنا ولا رجاء السبع يما، عمري 39 سنة يما. أنا يما ربطت وأنا ربي فيهم يما، عندي 3 أولاد يا حبيبيني يما، ارضى عليهم يما، مرضيين منيح. ابني حنون، ابني فاتح محل السبع تحت، بين شفرية السيارات، بين التاكسي عليان، محبوب بينهم كلهم يما، بموتوا عليه بحاله، ما بيجي بحدا. والله يا ربي بيستحي من خواته، بيستحي يطرح السلام، بيستحي بيستحي، بيحبش يحكي يا حبيبي يما، من كثر ما هو مرضي، من كثر ما هو خلوق، خلوق زيادة عن اللزوم. كذا حدا قال له مرحبا بالموت تاني، يعني يقول تنم عليكم السلام. هادي هادي لدرجة الهدوء. بيحكيش يما، فقير يما، ابني يما عدموه يما، عدموه يما بدم بارد يما. بكوا في 3 بدهم اياهم، مش عارفين يطلوهم، الناس اخذوه من الدار، نزلوه يما عندهم يما، مش عارف كيف نزلوه، ما شفتش انا الشيء كيف نزلوه، كيف طخوه، رامي لي اياه بالحوش اللي تحت، من فوق تحت رموه، عدموه اعدام قوي يعني، مش بس انه طخوا خلاص. ما هو يما مش عارف كيف موت يما، مش عارف كيف موت يما، ما بقيتش انا بالدار يا حبيبي يما. هذا ابنه بس اللي بقى بالدار، هو وياه يما، هو لحاله، مرته عند ابوها، هو وياه بقى قاعد، كمو من حضنه ابنه يما، راحوا يما يطخوا لي اياه يما، الله ينتقم منهم، حسبي الله عليهم ونعم الوكيل. يما عنده ولدين، هذا ابنه كبير وعنده ولد صغير بالروضة، وعنده بنت بالأول، وعنده بنت صغيرة بتقول يا بابا بابا يما جديد هسه بتقول يما يما بدها تطلع بدون أبو يما، لما تجبر فيش لها أبو يما. شو بدك أقول خالتي أفضل من هيك يما، ما أخذ قلبي معاي ابني يما، حسبي الله عليهم، حسبي الله عليهم. لا بيجي بحدا ولا بروح عند حدا يما، من المحل للدار، من الدار للمحل، آدمي يما ابني يما يا حبيبي، ما بس يما يما عمره ما جاب حدا يما، ولا سب حدا ولا جاب حدا بعاطل يما، طول النهار يضحك للناس، طول النهار يما قاعد بالحاله بالمحل، بموت على اولاده، بموت على اولاده، روح اولاده. والله يا ما الطالع والنازل يجيب لهم، يجيب لهم، يجيب لهم، يجيب لهم، بيطلبوا كل نتف شيكل، مدللين زيادة عن اللزوم اولاده. يما هسه دشرهم انا ويما بدي دللهم انا يما، الله يعيننا على تربيتهم احنا يما، انا وصيتهم يما.